السلام عليكم. bienvenue dans ma chaîne أم المطبخ. aujourd'hui حبيت نبارطاجي معكم لا فيديو هذه تاع الشوربه تاع الفريك. على بالكم بلي بيانتو رمضان ان شاء الله ولا حيانا ربي. دونك كاين بليزيور ميثود تاع الشوربه. دونك انايا خديت لا بلو فاسيل بور سامبليفيي لا كويزين للمبتدئات. دونك على بالنا كاع جزنا كاع على لا بيريود هذه. واحد يقول لك دير له هذا ما ديرلوش هذا. جو ريسبكتوت لي روسيت. قلت لكم بلي لا كويزين سي با دي سيونس اكزاكت، كل واحد يديرها على حسب الحوايج اللي يحبهم والبنه اللي يحبهم. دونك ديريكتومون نروحوا للمقادير. نسحقوا اون كونتيتي تاع الحمص. دونك الحمص هذا ماشي طايب، شمختو برك في الماء، درتو لافاي في الماء. نسحقوا زوج بصلات صغيرات، نسحقوا زوج تاع الثوم، زوج تاع زروديه، وحده تاع اللفت. دونك فوالا قلت لكم واحد تاع اللفت صغيره، وحده تاع بطاطا، زوج تاع الثوم. هذا كوتي. هنايا لا باز تاع الشوربه تاع الفريك سي اللحم الغنمي. نديرها لكم باللحم الغنمي. مي تقدروا ديروها بالبولي، تقدروا ديروها بالبقري. حبيت انايا برك باش نوريكم لا باز اللي يحب باغ اكزومبل نديرها اكسبسيونيل. على بالي بليك الغنمي غالي شويه. كيفاش ندير انا دابيتود؟ نشري اون كونتيتي هكذا ارطل، وشاك نهار ديري ان مورسو مع الجاز مع الدجاج، ان مورسو مع البقري. دونك هكذا تجي لك طول طون بنينه. نسحق هكذا كاس هذا تاع الفريك، نسحق زوج تاع طوماطيش رحيتهم، وحده تاع لا طوماط كونسونطري. هنايا الحشيش، عندك القزبر، عندك شويه برك تاع المعدنوس، عندك اون فاي تاع النعناع. دونك عندك لي زيبيس، عندك الملح، عندك الحوال هذوك تاع الشوربه اللي وريته لكم، عندك عود تاع القرفه وفلفل عكري. هنايا خديت واحد تاع التمر ولا زبيب اللي عندك، ديريه شويه بالماء، تخليه باش تخرج كاع السكر هذاك تاع التمر، باش نديروه هناك باش ما نديرش السكر. دونك ديريكتومون نروح نوريكم كيفاش نديرو داخل القدره. دونك فوالا دوكا نبدا ندير لكم كيفاش نديرها في القدره. دونك هذه القدره تاع الفخار. دونك هذه قريب يديروها في علم الاثار، تالمون قديمه عندها بلوس دو 5 ans. دونك قلت لكم حتى حاله. دونك كيفاش ندير؟ ديروها لا بروميير فوا كي تغسلوها، ديروها هنايا فوق النار، نقصوا لها النار ا بتي فو برك باش ما تشققش، ونبدا دوكا ندير في الحوال نتاعي. دونك نبدا ندير الزيت نورمال، زيت سونغو نورمال. ندير هنايا ندير 2 كويير. نحب نوريكم كاع كيفاش نديروها. ندير 2 كويير وديريكتومون واش ندير البصل نتاعي. هاوليك قلت لكم هنايا زوج بصلات. ندير البصل، نزيد الحمص نقليه، فوالا. ندير اللحم نتاعي. هاوليك قلت لكم ديروا لاستيوس هادو، شريو رطل ولا نص رطل شاك جو. نبدا ندير لي زيبيس ديالي. ندير الملح هكذا معلقه صغيره، تو ديبون واش لا كونتيتي اللي حبيتي ديري. مي جو بريفير تنقصي باش ما تجيلكش مالحه بزاف. ندير الحوال هذوك تاع قلت لكم، الحوال هذوك تاع الشوربه شريتهم هكذاك عند الاعشاب. هاوليك مغرفه تاع القهوه. نزيد عود هذاك تاع القرفه صغير. نزيد تاني فلفل عكري. هاوليك نزيد شويه تاع البوافر.
ناخد زوج هذوك تاع الثوم، دونك زوج هذاك تاع الثوم، نزيد شويه تاع الحشيش هنايا، ومن بعد نديركم ان شاء الله ولا حيانا ربي اون فيديو، خاطر كاين ناس ما يفرقوش اونتر المعدنوس والحشيش كيفاش تفرقيه. وهنايا ندير نص تاع لا طوماط، نص برك قله شويه ومن بعد نزيد الاخر. دونك ندير كاع هذا، ندير عليه هكذا لقطه. دونك الغطا هذه ماشي لقطه تاعها، الغطا هذه لقطه تاع كوكوطه بصح. وعلاش درتها؟ باسكو انايا نحب نمرق، نسخن الماء ديريكتومون تاع الطين، ما نحبش نسخن بهذيك تاع ليليكتريسيتي ولا في كاسرونه تاع الحديد. دونك انايا ندير هكذا. دونك دو زون هنا تتقلى وهنا نسخن الماء باش كي نسحقو برك نفرغو ديريكت. دونك ا توتالا. دونك دوكا نوريكم كيفاش ديروا الفريك. دونك الفريك غير كي ديروا الحوال تاعكم يتقلاو تروحوا ديريكتومون للفريك. هاوليك لا كونتيتي الكاس تاع الفريك. كيفاش ندير انا دابيتود؟ لو بروميي جور ندير الكاس ومن بعد نمرق ومن بعد نشوف ولا جات عقده سي بون هكذاك نحبها، ولا عاقده مليح لوندوما نزيد شويه تاع الماء، ولا جاريه مليح نزيد لوندوما نزيد الفريك. دونك سي سامبل. دونك الفريك هذا نديرو هنايا، هذا تاع الحبوب. دونك كيفاش نشلو الفريك؟ ندير له هكذا الماء نخلط هكذا بيدي. دونك 5 مينوت شوفوا واش طلع في الفوق. بيان سور لازم تفرميه مليح باسكو كاين هكذا حجرات صغار هكذا حوايج ماشي ملاح تنحيهم على الراس. دونك انايا نروح نفرغ الماء هذا حتى يوليني الماء هذاك صافي. دونك فوالا فرغت الماء، شللته 4 فوا 4 مرات حتى تشوفوا الماء هذاك صافي، ما كانش كاع هناك حوايج هذاك طلعوا نوار اكسيتيرا. دونك نعاود نفرغ الماء هذا، نعاود نوريكم كيفاش. دونك فوالا قلت لكم شللته 4 فوا قدام الغوبيني، شليت مليح يطلع كاع هذاك كيف ندير القو هذوك لي غران كاع اللي ماشي ملح، ترميهم حتى تلقاي الماء هذاك صافي. ودوكا واش ندير؟ الشربه تاعي راهي تتقلى، ندير له الماء هكذا ونخليه فيه. العمليه هذه يقولوها نرطبو. دونك انا نخليه هنا حتى نمرق لا كوكوط ديالي باش نفرغ الفريك نتاعي. دونك توتال. دونك فوالا نحطها هنايا، il faut faire attention. دوكا نزيد الحوال الاخرين. هاوليك نزيد لا طوماط كونسونطري مع نص تاع طوماطيش اللي خليت. نزيد ندير الخضره تاعي. هاوليك ندير هادو زوج تاع زروديه، وحده صغيره تاع بطاطا وحده صغيره تاع اللفت. دونك قلت لكم لا مارميت هذه لازم تحركوها طول طون سينو تحرق لكم، ولا لقيتو تحرق لكم تقدروا ديروا حاجه لتحت باغ اكزومبل طاوه قديمه ولا ديروها لتحت باش ما تلصقش. دونك انايا جيست برك بوغ اسيوري بليك راهي مليحه، نعاود نرجع الماء تاعي. فوالا هنايا مازال ما سخنش، لو طون تقلى مليح هكذاك 10 مينوت باش نبدا ندير الماء هذا. دونك فوالا بعد ما خليت الشربه تاعي تتقلى، دونك بلوس دو 10 مينوت هي تتقلى وميم طون نتوما تحركوا برك بالعقل. دونك ما لازمش تكلحكم. دونك راه الماء دوكا يغلي، هاوليك يغلي هنايا. دونك نروح بالعقل برك، ما لازمش تحرقوا رواحكم. فو فير اتونسيون في لا كويزين، ماشي طيبي ومن بعد تروحي تحرقي روحك تقولي بليك ام المطبخ اللي قالت لي دير هكذا، خاطي فوا تخ انتيليجونت. دونك هاوليك الفريك نتاعي نبزع الماء هذا نفرغو باش نديرو في الداخل.
دونك فوالا الفريك بعد ما شللتو، الفريك بعد ما شللتو مليح، نحيتلو كاع هذيك الحوايج ماشي ملاح. دوكا انايا نزيدو هنايا يزيد يتقلى هكذا، وميم طون نفرغ الماء هاوليك، باسكو مازال ما مرقتش مليح لا كوكوط نتاعي، قلت لكم نمرق فيها مزور. دونك تشوفوا وين وصلني الماء هاوليك، بصح انايا نكمل لها حتى توصل لهنايا، هنايا كوموندي حتى لهنا داكوغ. دونك نزيد لها شويه تاع الحشيش هكذا، فوالا. ومن بعد نعاود نرجع الغطا هذيك تاع لا كوكوط، نزيد نعمرها بالماء، كي تغلي برك نفرغها حتى لافان. دونك القانون تاع الفريك على بالي تاع بوكو دجون ما على بالهمش، القانون تاع باش يطيب الفريك سي 35 دقيقه، ما كانش فريك يطيب اكثر من 35 دقيقه. دونك كي تدخلي الفريك نتاعك حس بيه 35 دقيقه، دونك 35 دقيقه لازم يطيب، ما كانش بلوس ما كانش موان، باسكو سينو يوجعكم في المعده تاعكم. دونك انا نكمل يطيب الفريك وميم طون نمرق. دونك دوكا هاو تاني غلا بور لا دوزيام فوا الماء هذاك اللي درت، كيف نروح نفرغو بالعقل برك هاوليك، نحي هذه نفرغ. دوكا الماء هذاك اللي قلت لكم نديرو فيه وحده تاع تمر باش ما تجيش كيف تتبع هذيك الريحه هذيك تاع طوماطيش، كيفاش نقولوا تجي شويه قرصه، سي بورصه نديرو واحد تاع تمر ولا معلقه تاع سكر. دونك نعاود نزيد هذه انايا نزيد نمرق لها حتى هنايا، نزيد بور لا troisième فوا نزيد نسخن الماء. مي قبل واش ندير، عندي الحر هنايا وعندي شويه تاع الحشيش، دونك انايا ندير هكذا لا مواتيي، نخلي لافي تاع النعناع ومن بعد نديرها. دونك نزيد لها شويه تاع النار، نميكسي هادو ونزيدهم. هاوليك في الاخير الشوربه تاعي كيفاش جات، الشوربه تاع الفريك طيبه تري بيان. نزيد لها شويه تاع برك هكذا الحشيش، دونك القزبر هكذا الفوق باش تريح هكذاك خضر. هاوليك اللحم هذاك طاب تري بيان. واش نقول لكم اللي يحب واحد اخر يقول له نعرضك ندير لك الشوربه تاع الفريك باللحم الغنمي، دونك ما نقدرش نقول لكم الشوربه بنينه باسكو سي اوتوماتيك بالغنمي تجي بنينه. دونك نزيد لها بيان سور القرص، حنا موالفين ناكلو الشوربه تاع الفريك بالقرص وبالخبز الكوشه. على بالكم انايا البيف في رمضان كي نشوف الشوربه تجي بنينه مع الخبز هكذا مطلوع ولا خبز الكوشه خفيف ورطب ولا غير جو شيرش ميم با دوزيام بلا واشنو ناكل هذا نشبع سي بون مع شويه تاع الحميص. تلقاو في لي فيديو تاعي دي موديل تاع الحميص سهلين. وبيان سور نزيد لكم ولا شفيتو نافي اونصومبل الهريسه. دونك الهريسه هذيك باردون طاحت لي طبسيه، دونك الهريسه كنا في اونصومبل. اخي درنا هذه اون بودر، نزيد لكم برك هكذا فوق. اللي يحب ياكل الحر بيان سور، اللي ما ياكلش ماشي موالف ما ياكلش. دونك ما عليا نقول لكم الى على بروشين فيديو ان شاء الله. ابونيو في لاشين ديالي باش يوصلكم الجديد. نقول لكم كاع صحه رمضان على بروشين فيديو ان شاء الله. ميرسي او revoir.